Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Parcours de français de la troisième année d'enseignement secondaire. Donc, la séquence numéro 4. Donc, aujourd'hui, nous avons la lecture numéro 1. Donc, la page 41 et la page 40. Donc, j'ai déjà fait la leçon. Je ne sais pas comment j'ai perdu la vidéo. Donc, je vais la refaire. Donc, on passe à la page 41. Donc, la page 41, on va commencer par je retiens. Donc, nous avons déjà vu la page 39 et 40 une invitation. Donc, je vais comment créer, comment écrire la lettre d'invitation. Donc, premièrement, la lettre d'invitation est une lettre conventionnelle. Et dans la lettre d'invitation, c'est une lettre conventionnelle. يعني كنطبقوا فيها les règles ديال la lettre conventionnelle. Elle répond au schéma de la lettre formelle. يعني يعني خصها تستجيب لو schéma البنية لو كانفا ديال la lettre formelle, c'est-à-dire la lettre رسمية. يعني خصها تكون رسمية ماشي شخصية. دونك هنا ما خصناش نكتبوا une lettre d'invitation لواحد الشخص باش نانفيتيوه ونستدعوه ونكتبوا له رسالة شخصية. Donc voilà. Donc, deuxièmement, le corps de la lettre d'invitation. Donc, le jism de la lettre d'invitation se compose de trois parties. Donc, la première partie, je nous dire quand annoncer l'événement. Donc, annoncer l'événement, c'est-à-dire qui organise. Je connais qui نظم la manifestation. Je nous vois l'objet d'invitation. Je nous y a la date d'invitation. تاريخ ديال l'événement, la date تاريخ. Inviter l'intervenant. Donc هنايا مادام سيت اون انفيتاسيون يعني خصنا واحد الشخص متدخل، واحد الشخص متحدث اللي غادي انيمي هاد لا مانيفيستاسيون. انديكي لو ليو اي لور دو ليفينمون، يعني خصنا نحددوا له المكان والزمان بالوقت باش اون فوا هو الى قبل لانفيتاسيون تاعنا دونك غادي يجي في داك الوقت وغادي يجي لداك المكان. Petit b, dire ce que l'on attend de l'intervenant. Donc غادي نقولوا شنو بغينا وشنو محتاجين من هذا الانترفينون. واش غادي يدير لنا اكسبوزي، واش غادي يناقش معنا، واش غادي يدير لنا تعبئه، واش غادي يدير لنا تحسيس، واش غادي يشرح لنا شي حاجه واش دونك خصنا نقولوا ليه شنو بغينا منه. Donc la c'est demander la confirmation de participation de l'intervenant. خصنا نطلبوا منه la confirmation، يعني نطلبوا منه انه يقبل مننا l'invitation. اما غادي يقبلها ولا il va décliner ولا غادي يرفضها، غادي يقول لك انا جو سوي اوكيبي ولا شي حاجه ولا ما نقدرش على هذا الشيء ولا ماشي المجال ديالي. المهم يدفع ريبوندر، غادي يعطينا واحد لا ريبونس ابري افون واحد لو ديلي، واحد الاجل قبل من واحد الاجل. دونك هاد دوزيامون لو كور ديال لانفيتاسيون. هادو هما العناصر الاساسيه، لان حنا نتحدث اليوم علاش كنتحدثوا على العناصر ولا الخصائص ديال واحد الرساله اللي فيها دعوه. بغيتي تستدعي واحد الشخص، اذا الاستدعاء عنده طريقته، لوتوريزاسيون عندها طريقتها، لا ليتر بيرسونيل عندها طريقتها، اذا كل حاجه عندها. اذا هادو هما الامور العناصر الاساسيه اللي خصها تكون في الرساله لداخل. اذا تروازيامون بوغ انفيتي جو بو اوتيليزي. اذا الا بغيت نانفيتي شنو خصني دي زيكسبريسيون، خصني تعابير تعبر على الانفيتاسيون. من بين هاد التعابير مثلا نو سوم غافي دو فو كونفيي. اذا هاد لو فيرب كونفيي هو كيعني استدعاء، بحال انفيتي، سي لا ميم شوز كو انفيتي. يعني اون فوا انت غتلقى واحد لا ليتر مكتوب فيها لو فيرب كونفيي ولا انفيتي، يعني سي اون انفيتاسيون. هذه مؤشرات كتخليك تعرف واحد لا ليتر واش هي سي اون ليتر دانفيتاسيون ولا لا. لان واحد مع دابا غنقراو بزاف د الرسائل لي ليتر، اذا هنا غادي تخلطوا الرسائل. اذا انت خصك دائما تسجل في دماغك بان شنو هما لي زانديكاسيون اللي غادي يعرفوني بان هذه سي اون ليتر ديال d'invitation ou bien d'autorisation ou bien de personnel ou bien email ou bien هنا باش تكون عندك واحد لا ديفيرونسياسيون. زائد انه يقدر يتطلب منك في الاكسبريسيون دو ليكري انك لا برودكسيون دو ليكري انك تصاوب واحد لا ليتر دانفيتاسيون. دونك هاد الاكسبريسيون خصك تحفظها اولا تفهمها باش اين فوا تبغي تانفيتي في الاكسبريسيون خصك تكتب واحد الجمله ديال l'invitation. Donc, مثلا كذلك c'est avec immense joie
que nous vous invitons. يعني نحن بفرح كبير كان immense de voix يعني واحد الفرحة كبيرة باش أننا كنستدعيوك. Nous avons les plaisirs عندنا مثلا الشرف باش أننا كنستدعيوك ولا Donc, هادو des expressions qu'on utilise dans le corps de la lettre d'invitation pour clôturer. Pour clôturer, donc باش غادي نختمو باش نبلعو الرسالة نسدوها. دابا الرسالة فيها لونتيت وفيها لو كور وفيها لو بيي دو باج يعني لا بارتي التحتانية كاع. دونك باش كنبغيو نساليو الرسالة شنو خصنا نقول؟ جو دوا utiliser des formules de politesse. يعني دابا هنايا الرسالة دابا لانفيتاسيون واش كتكون من des expressions d'invitation والباقي ce sont des expressions de politesse يعني تعابير ديال الاحترام والتقدير. Veuillez agréer l'expression de notre haute considération. مثلا Veuillez agréer, monsieur, l'expression de nos sentiments les plus distingués. Nous vous prions de croire, monsieur, l'expression de nos sentiments respectifs. Donc, ce sont des expressions pour la politesse. Donc, je retiens Donc, maintenant, on passe pour je m'entraîne. Premièrement, j'écris dans chaque encadré énoncé qui lui convient. Donc, هذه est-ce que c'est une lettre conventionnelle ou personnelle؟ هذه من خلال لا ستركتور نتاعها كتبان سي اون lettre conventionnelle. علاش كتبان هنا خصنا نديرو لا دات، هنا لي كوردوني ديال لو ديستيناتور، هنا لي كوردوني ديال لو ديستيناتور، هنا لوبجي، هنا لا فورمول دابيل، هذا لوبجي، هذا لو كور. دونك هنا سي اون lettre. هذا سني با ان ايميل، هذه سني با مثلا اون lettre بيرسونيل. دونك ولا سي ان اس ام اس، ميمكنش هذا يكون اس ام اس. دونك هنا هاد لا ستركتور هادي كتبين لينا بان il s'agit d'une lettre. غادي نشوفوا دو كيل lettre s'agit-il. لا فورمول دابيل فين كتكون لا فورمول دابيل؟ دونك هنا بوتيت ا. دونك هنايا ديال لا فورمول دابيل. لي كوردوني دي ديستيناتور، لو ديستيناتور هو المرسل. دونك لي كوردوني بوتي بي. دونك هنا كنديروا لو ديستيناتور هو ليكسبيديتور، هو المرسل. لو ليو اي لا دات، لو ليو اي لا دات كيكون هنا. دونك هنا كتكون بوتي سي. لوبجي هو يعني هو الموضوع. دونك الموضوع اللي غتحدث عليه لا لتر. لي كوردوني دو ديستيناتور يعني المعلومات ديال المرسل اليه اللي غادي يستقبل الرساله. دونك فين غادي يكون؟ هنا. ثم لو كور دو لا لتر هو هذا، دونك بوتيت. دونك هذه سي اون لتر كونفونسيونيل. هذه ما نقدروش نقولوا سي اون لتر بيرسونيل او اوتر شو. دونك اون باس ا لا باج 42. Je remets dans l'ordre les événements suivants selon la place qu'ils occupent dans la lettre. إذا هنايا في الحقيقة خصهم يكملوا لنا لا lettre d'invitation، لأن هادو هما العناصر اللي خصني. دابا نتايا فاش يجي ليكزامان مثلا وبغيتي تكتب اون lettre d'invitation خصك تحترم هاد الخمسة ديال العناصر. دونك هنايا خصهم نديرو واحد ماشي. دونك هاد الخمسة ديال العناصر خصك تحترمها، ولكن هي هنا عطاوها لنا ني با اوردوني ما مرتباش، ولكن حنا خصنا نرتبوها سويفون الطريقه اللي كتكتب بها لا لتر دانفيتاسيون. دونك غادي نقراوهم بخمسه ومن بعد نرتبو. دوموندي لا كونفيرماسيون دو بارتيسيباسيون دو لا جورني. اذا انت كدير انفيتاسيون واش غتبدا تقول له واش تكونفيرمي ليا؟ ما يمكنش تقول ليه تبدا انت في الرساله في لو كور ديالها غتبدا تقول له اسكو تي بو مو كونفيرمي. لا نو، لا كونفيرماسيون كتكون حتى للتالي. دونك هذا هنا ما نقدروش نبداو حنا كنكتبوا لا لتر ونبداو نطلبوا من الشخص اللي استدعيناه انه يكونفيرمي لينا. دونك حتى كنساليو كنهضروا له على الموضوع، كنهضروا له على لا دات، كنهضروا له على لو ليو، كنتكلموا ليه على بزاف ديال الامور. عاد في الاخر كنقولوا له ايوا خصك تكونفيرمي لينا افون هاد لو ديلي، افون هاد لا دات. دونك انديكي لو ليو اي لور. اذا انديكي لو ليو اي لور خصها تكون في البدايه. انفيتي لانترفونون حتى هي خصها تكون في البدايه. دير سو كو لون اتون دو لانترفونون حتى هي خصها تكون شي في الوسط. انونسي ليفينمون. دونك شكون هي اللي غتكون الاولى؟ انونسي ليفينمون. دونك هنا خصنا نعطيوه ليفينمون ديالنا شنو كنديرو. الا رجعنا لا لتر اللي لانفيتاسيون اللي قرينا عليها ديال سعيد العالمي. دونك شنو كان ليفينمون هو خصو يتكلم لينا على لو ريشوفمون كليماتيك. اذا هذا هو ليفينمون. شنو هو الحدث؟ شنو هي المناسبه؟ علاش غادي نستدعيو هذا الشخص؟
اذا من البدايه كتقول له ها علاش بغينا نستدعيوك. من بعد كتانفيتيه، كتعطيه واحد ليكسبرسيون دانفيتاسيون، كتعبر ليه بانه بواحد الطريقه لبقه على اساس انك كتانفيتيه، حيت هو لانترفينون، هو المتدخل، هو اللي غادي نستدعيو. ثم من بعد هادشي شنو غادي يجي؟ دونك كنانديكيو لو ليو اي لور دو ليفينمون، كنحددو المكان والساعه بالضبط، باش اون فوا هو يجي بلانفيتاسيون الا قبل لينا، دونك غادي يجي لواحد المكان معين وواحد الوقت معين، دونك باش يخطط حتى هو، لان خصو يجي يضرب حسابه. دونك هذه هي تروازيامون. من بعد دير سو كو لون اتون دو لانترفونون، دونك فاش غادي تقول ليه لا دات، غتقول ليه شنو بغينا منك، واش غادي باش هو عاود يبريباري راسو، يوجد راسو، واش غادي يدير اكسبوزي، واش مثلا غادي يدير ينشط، واش غادي ينشط واحد لو ديبا، واش غادي يجيب غير دي زانفورماسيون ايتترا. دونك غادي يعرف شنو هو الدور نتاعو في هذا الاستدعاء هذا. دونك هذه هي كاتريامون. و سانكيامون عاد غادي نطلبوا منه لا كونفيرماسيون، باش نطلبوا لا كونفيرماسيون دو بارتيسيباسيون، دونك هي اللي غتكون في الاخير. Donc on passe à la question numéro 3. Je souligne en rouge. إذن غادي نسطر بالأحمر على من l'expression utilisée pour inviter l'intervenant. إذن شنو هي العبارة اللي استعمل لو كلوب ديال l'environnement في لاباج 39 باش استدعى مسيو سعيد العالمي. إذن هنايا لاحظوا جيدا لو فيرب، إذن هذه هي لانديكاسيون. إذن العبارة اللي استعمل nous sommes ravis de vous convier à cette manifestation écologique. دونك هذه هي العبارة اللي استعمل لو كلوب باش يانفيتي مسيو العالمي. دونك لا دوزيام، دونك احنا سطرنا اون روج. دابا اون بلو كيس كون فا سولينيي توت لي زيكسبرسيون دو بوليتيس. إذن لي زيكسبرسيون دو بوليتيس هما الجمل ديال التقدير وديال الاحترام. مثلا هنايا مثلا نو كونطون دو فوتر بريزونس، يعني حنايا هنا كنعولوا على الحضور نتاعك. دونك هادي سي اون بوليتيس. نو سورون غافي، اذا حنايا نو سورون غافي دو فو بريي. دونك هنا حتى هادي سي اون اكسبرسيون ديال كونفيرماسيون، اذا هنا ما خصناش نخلطوا. اذا نورمالمون نو سورون غافي دو فو accueillir. دونك حد هنا هادي سني با، هادي سي اوتر شوز. عاوتاني هنايا dans l'attente de vous recevoir vous prions croire notre profond respect et notre considération. دونك هادي سي اون اكسبرسيون، عبارة ديال التقدير والاحترام. فوالا دونك هذا لا كيسيون 3. دابا on passe à la question 4. Si vous étiez monsieur عالمي، دونك هنا السؤال إلا كنتي نتا هو مسيو عالمي، auriez-vous accepté l'invitation؟ واش غادي تقبل l'invitation؟ dites pourquoi en 2 phrases. يعني bien sûr si j'étais monsieur العالمي، oui donc j'accepte l'invitation. donc علاش؟ donc puisque dès que la région, donc la région donc car la région a des problèmes de pollution. يعني داك la région هذيك فيها مشاكل des problèmes de pollution. ومن هنا بطبيعة الحال بيسك هنايا كاين دي بروبليم، إذن بيسك جو سوي ان كليماتولوج، أنا مادام أنا شخص مختص في لا بوليسيون، دونك جو في سونسيبيليزي كونتر لا بوليسيون pour lutter contre la pollution. Donc bien sûr je vais accepter. On passe à je réinvestis. Donc je complète la lettre suivante en plaçant convenablement les énoncés suivants. إذن هنايا عندنا هادو هما يعني les étapes ولا les expressions qu'on utilise lorsqu'on veut écrire une lettre d'invitation. هاد les expressions دابا غتبقاو كيتعاودوا. Donc confirmer
votre participation. إذا la confirmation هي كتكون bien sûr في يعني في آخر الرسالة. Nous sommes heureux de vous inviter. إذا هذه هي l'expression d'invitation. Le complexe culturel de la région. هذا هو le lieu. هذا هو المكان. Le 18 octobre de cette année. إذا من هنا كنبداو. إذا هنا كنبداو بها هذه. Vous enrichissez le débat par votre expérience. إذا شكون هي اللي غادي تجي هنايا؟ bien sûr c'est petit d. Donc هي اللي غتحط. هذه هي d. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Le 18 octobre de cette année, notre association Agir pour la planète organise un débat autour du développement des énergies propres. À cette occasion. Donc à cette occasion, qu'est-ce qu'on va dire? À cette occasion, هنا غادي نانفيتيو الشخصيه. اذا غتجي l'invitation. اذا nous sommes heureux de vous inviter. اذا هنا غتجي petit b. Nous sommes heureux. اذا petit b. À cet événement qui aura lieu au. اذا هنا غادي نحددوا le lieu المكان. اذا le lieu غادي يكون هو le complexe de la région culturelle. Donc هنا petit c. Donc هنا غادي يجي petit c. Nous souhaitons que vous honoriez par votre présence telle que vous enrichissez le débat par votre expérience. إذن هنا غادي تجي petit e. Nous serons heureux de vous accueillir et nous prions de. هنا غادي نطلبوا منه غادي يعطينا la confirmation. Donc هذه هي petite. Donc de confirmer votre participation. وعطيناه le délai avant le 10 octobre. Donc هذه هي la structure التبينيه ديال ولا les caractéristiques ديال واحد la lettre d'invitation. Donc je m'évalue. Donc هنايا دابا هنايا كتشوفوا بان كنا سبقنا جاوبنا حيت عاودت لا فيديو. Je sais identifier une lettre d'invitation. واش انا كنعرف نحدد لا lettre d'invitation. شنو معنى هذا؟ يعني واش انا مثلا الا جابوا لي 3 ديال لي لتر ولا 4 غادي نعرف هذه دانفيتاسيون ولا ماشي انفيتاسيون. اذا كيسك جو في شيرشي؟ خصني نشيرشي لوبجي، نشوف لوبجي شنو العنوان تاع الموضوع، ثم غادي ندخل في لو كور ديال لا لتر ونشوف واش كاينين هذوك الخمسه د العناصر. واش كاين مثلا لانونسمون د ليفينمون، واش كاين لا كونفيرماسيون، واش كاين لانديكاسيون ديال لو ليو، واش كاين لانفيتاسيون د لانترفونون، واش كاين دير سو كولون ناتون د لانترفونون. دونك هادي الا انت كتستطيع انك تميز هاد الامور داخل واحد لا لتر هنا، اذا ولات عندك واحد لا كومبيتونس بور ايدونتيفيي une lettre d'invitation. Je sais identifier les éléments qui la composent. واش انا كنعرف العناصر اللي كتكون منها. لا اذا نفس هذه تقريبا. واش كتعرف يعني زائد une lettre d'invitation c'est une lettre conventionnelle. دونك الا شفت انا الرساله غير من البعيد ونشوفها مثلا سو فورم دون lettre personnelle صافي غنعرف بان هذه سني با une invitation. لان الانفيتاسيون كتعني انه لا لتر خصها تكون كونفونسيونيل. يعني شنو فيها لي كوردوني ديال الديسيناتور لا سيناتور لا فورم دابل غير من البعيد بلا ما ندخل في التفاصيل ديالها. اما بالنسبه لجو سي لي زيليمون هنا خصني نقرا لو كور ديال الرساله. جو بو ديغاجي لي زيكسبرسيون بور انفيتي. واش نقدر نخرج يعني التعابير اللي تستعملوا من اجل الاستدعاء. يعني داك الجمله مثلا اللي عاد شفنا قبل لحظات هي هذه nous sommes heureux de vous inviter. هذه c'est une expression pour inviter. كذلك المسيو عالمي شنو هي الجمله اللي استعملوا؟ nous sommes ravis de vous convier à cette manifestation. دونك هذه هي التعبير اللي استعملوا. اذا الا كنتي عندك القدره انك ديجاجي تخرج لي زيكسبرسيون بور انفيتي دونك راك عرفتي راك وليتي كتضبط la lettre d'invitation. ثم je peux dégager les expressions de politesse dans une lettre d'invitation. واش كنقدر نفرق بين les expressions de politesse و les expressions ديال l'invitation. لان دابا الرساله مناش كتكون des expressions de politesse و des expressions d'invitation. اذا هنا خصنا نفرقوا لان les expressions de politesse نقدروا نلقاوهم في une autre lettre اللي ماشي d'invitation اللي d'autorisation. يعني les politesse كيتكرروا في الرسائل conventionnelles ولكن
لا lettre d'invitation فيها دي كاركتيرستيك محددة خصنا نكونوا ضابطينها وبالتالي خصنا نفرقوا بين les expressions de politesse et les expressions pour inviter. Voilà, c'est la fin de cette séance concernant la rédaction d'une lettre d'invitation inviter un intervenant parcours de français 3e année d'enseignement secondaire.